بسم الله الرحمن الرحيم. كما قلت لكم قبل ما نبداو في الشابيتر جوج غنهضروا على واحد الحاجه بقات ناقصانا، هي علاش استاذ مرة كيعمل غير شرطه واحده وكيعمل مرة كيعمل جوج شراطي. باش تعرف راسك واش تعمل شرطه واحده ولا جوج شراطي خصك تسقسي واحد السؤال، هو واش مهم فاكولتي تكون فيها ديبارتمون. يعني ملي كتجي نتا تجيها في هاد الخط هذا كتقول واش مهم ديبارتمون تكون في الفاكولتي. يعني عمرك شتي شي ديبارتمون بوحدها ما كايناش في فاكولتي؟ لا ما يمكنش، يعني ضروري ديبارتمون ستكون في واحد الفاكولتي، يعني كتمشي كتعمل جوج شراطي. كتعمل جوج شراطي هايدا كتمشي عاود كمل مع التمرين ديالك. دابا الديبارتمون واش ضروري يكونوا فيها دي زونسونيون؟ ضروري، ميمكنش تكون ديبارتمون بلا اساسي. اذا كانت ديبارتمون بلا اساسي ما تسماش ديبارتمون اصلا. ودابا عاود كتمشي كتشوف الجهه اخرى، واش لي زونسينيون ضروري يكونوا كيخدموا في الديبارتمون؟ لا ماشي ضروري. علاش؟ حيت عندنا دي زونسينيو، واحد هو الدوين هو العامل الكليه، عندنا حونسينيو اخر الشاف. يعني ماشي ضروري تكون هنايا جوج شاط، يعني يقدر يكون هنايا ما يكونش. عاود كتجي هنايا كتقول واش ضروري ديبارتمون يكون عندها الشاف. نقبلوا ليه كما قلنا، كتجي عاود لهاد الجهه كتقول واش ضروري ديبارتمون يكون عندها الشاف. ضروري يكون ديبارتمون عندها الشاف. يعني كتجي كتعمل جوج الشرطات الثانيه عاود. كتجي لجهه الاونسينيو، واش هاد الاونسينيو ضروري يكون في الديبارتمون؟ لا، قلنا علاش قبيله، حيت كاين اونسينيو عامل وكاين اونسينيو. عاود دابا كتجي بقاتنا هاد الشرطه اللي بين ديبارتمون والكور. واش ضروري ديبارتمون يكون فيها لي كور؟ تقدر تقول ضروري، تقدر تقول ماشي ضروري. بحال حاجات بحال هادا كتشوف ديبارتمون تفرع منا بزاف د الحاجات. تقدر تقول ديبارتمون ماشي ضروري تكون في الكور، ولكن الكور ضروري خصو يكون في الديبارتمون. كل ديبارتمون كيكون عندها دي كور ديالها، يعني خصك تعمل جوج شراطي بين الديبارتمون وبين الكور. نجيو عاود دابا هنا فهاد الغولاسيون هادي، كتقول واش ضروري الكور يكون في وسط موديل. واش ضروري كل كور يكون في وسط موديل؟ لا ماشي ضروري. يعني يقدر يكون الكور في وسط موديل. لي موديل ضروري خصهم يكونوا في لي باج ديال الكور، ولكن الكور ماشي ضروري خصها تكون كتنتمي لشي موديل، حتى الكور يقدر يكون كينتمي لشي حاجه اخرى. يعني كتعمل جوج شاطي بين الكور وموديل. على فكرة يعني شنو بقى؟ نورمالمون نعم. نورمالمون لي كور ديما كيكونوا وسط لي موديول. لا هادي اذا كنتي حضرتي اللايف اللي فات قلنا الكور لا لا ما ماشي يعني الكور ما كتعنيش هو بحال مثلا لي شابيت اللي كنقرا. نحضروا. الكور كتكون بحال قلتي واحد الباج فيها لي كور لي موديل كاملين. فهمتي كيفاش؟ كاش داكوغ حنا صافي. كنكريو باز دوني كتكون هكا. داكوغ. دابا قلنا عاود، دابا واش ضروري لي زيتيديون يكون عندهم دي موديل؟ ضروري. شحال من ليتيديون في لافاك اذا ما كانش عنده دي موديل يقراو؟ يعني كتعمل لها جوج شراطي. عاود كتجي واش ضروري هاد لي موديل، واش ضروري لي تيديو يكون عندهم موديل؟ هذيك خصها تكون هنا. يعني مشي هاد لي زيتيديون كنسقسي واش ضروري لي زيتيديون يكون عندهم موديل. عاود كنجيو دابا الجهاد هادية، واش ضروري يكونوا لي موديل كينتميو لي زيتيديون؟ ضروري. ميمكنش مثلا موديل يكون غاب بوحدو، ضروري خصو يكون واحد ايتيديو اللي كيقرا. فهمتوا هاد الفقرة هادي هي اللي كانت بقات ناقصة في الشابيتر. هو السؤال اللي كيتطرح في هادي واش تعمل شرطة ولا تعمل جوج شراطي، كتقول واش ضروري. يعني واش ضروري تكون هادي في وسط هادي. اذا اذا قال لك راسك ضروري كتعمل جوج شراطي، اذا قال لك راسك يمكن تكون لا، ولا اذا كانت باينه بحال دابا لي زونسينيو باينه ماشي ضروري يكون في وسط ديبارتمون، ماشي ضروري يكون في وسط فاكولتي، كتعمل شرطه واحده. صافي مفهوم. ندوزو للشابيتر جوج.
ندوزو. دابا الشابيتر جوج شني غنبقاو فيها موديل غولاسيونيل. موديل غولاسيونيل بحال اللي قلتي هو اقرب حاجه للاس كيو ال، هو اللي بحال اللي قلتي بدنو الاس كيو ال. يعني الا كنتي فاهم موديل غولاسيونيل مزيان غتفهم الاس كيو ال، ما تجيكش فيها شي صعوبه. عاود الموديل غولاسيونيل هو به بالنوطاسيون ديالو باش كيتعطيو الاسئله في الامتحان. يعني قبل باش نبداو موديل غولاسيونيل كيكون مثلا عندنا واحد الطابلو هنا فيه بزاف د العناصر، غنسميو كل عنصر التعريف ديالو باش نعرفو فين ماشي. عندنا اول حاجه هاد لي زيتيديون، هادي بعد هذا الطابلو هذا هو لا غولاسيون، هادي هي العلاقه لا غولاسيون. هاد لي زيتيديون شنو هو؟ هذا هو لا نوم دو غولاسيون، هذا نوم دو غولاسيون. هاد لي زيتيديون قلنا هو النوم دو غولاسيون. نعملو شرطه باش قلنا هاد الايتيديون هو النوم دو غولاسيون. شني باقي عندنا هاد الهيدر الطابلو. الهيدر الطابلو شني كيكون فيه؟ كيكون فيه لي زاتريبي اللي في ديك الغولاسيون. يعني هادو كاملين، هاد الابوجي وهاد النوم وهاد ادريس والاج هما لي زاتريبي ديك غولاسيون. اتريبي يعني يكون كاملين عارفين لي زاتريبي شنا، يعني هما المعلومات اللي كاينين في ديك الغولاسيون. دابا لي زيتيديون كاملين كتجبر عندهم ابوجي نوم ادريس الاج مثلا. دابا من بعد ما شفنا قلنا هادو هما لي زاتريبي، بقاونا هادو هنايا، هادو دا المعلومات اللي هنايا شنو كنسميوهم تابليس باللونجلي ولا انابليس. الاستاذ كيستعمل تابليس، ما كيستعملش انابليس، استعمل في الكور ديالو تابلس. يعني قلنا هادو هما هاد المعلومات كاملين، هادي هي هاد اللين هذا وهاد اللين هذا وهاد اللين هذا اسمهم تابلس. هاد اللين هادو اسمهم تابلس. يعني قلنا عندنا النوم دو غولاسيون، عندنا الاتريبي وعندنا التابلس. والغولاسيون باش كنرمزولها عندنا اول حاجه كنسميوها شيما دو غولاسيون. هاد الشيما دو غولاسيون باش كنرمزولها قلنا اول حاجه شني كنعملو كنحطو الاسم ديالها، اسم دو غولاسيون اللي عندنا شني اسمو؟ قلنا ايتيديون هنايا باه ماشي ايتيديون. كتمل الاسم ديال الغولاسيون وكتفتح القوس وكتمل لي زاتريبي اللي فيها. اتريبي اللي عندنا ابوجي، فاصلة، عندنا النوم فاصلة، عندنا لادريس فيرغول، عندنا الاج. يعني هادي هي اللي غتبقى تجي في الامتحان باش غيبغي يرمزلك السن شي باز دوني غيرمزلك بهادي. يعني انت ملي غتشوف ايتيديون ابوجي نوم ادريس اج، يعني كاينه واحد الغولاسيون اللي اسمها ايتيديون فيها لي زاتريبي اج والنوم والادريس والابوجي. يعني في ابوجي نوم ادريس والاج. يعني من بعد يعني كل واحد من هادو كيتسمى مثلا هذا قلنا اتريبي واحد، يعني هذا هو واحد. هذا هو واحد. اتريبي الثاني عاود يكون جوج. الاتريبي اللي مواه ثلاثة وهي ماشية. هذا واحد. هذا هو ناسي نجيبو هادي من هنا. هادي قلنا تكون عاود جوج.
هادي غتكون جوج، لي موراها عاود تلاتة. شحال ما عندك الاتريبي كتبقى ماشي، يعني اي تلاتة. هاد اتريبي رابع يكون أربعة. اتريبي رابع يكون أربعة. دابا قلنا كل اتريبي عندو الاسم دابا شني الغولاسيون اللي غتجينا مورا؟ كاينه دومينت دومينت شني كيعني اذا قلنا دومينت واحد هو هادشي اللي هابط هنا كامل، يعني كتبع الابوجي الاول الابوجي الثاني، هي ديك لونسومبل اللي كتجمع الابوجي الاول مع الابوجي الثاني مع الابوجي الثالث. يعني اذا قلنا دومين كنكتبوها دوم نت واحد ماجيسكي الدوم واحد شني كيساوي ان هو لونسومبل اللي فيها ديك لي زابوجي كاملين. بحال مثلا قلنا هنايا شحال عندنا هاد الابوجي هذا الدومين قلنا يكون فيه ابوجي كاملين، هذا الابوجي الاول ابوجي الثاني ابوجي الثالث. اذا كان كتر غيكون كتر، فهمتو كيفاش؟ يعني غتكون هابط مع كلشي صافي. وكنشدو لونسومبل بين كل تابليس كيكون فصيل. مثلا هنا عندنا فصيلة، هنا عندنا فصيلة. فهمتو كيفاش الدومينت الدومينت مهمة نزيدو نحتاجوها في الاس كيو ال، خاصكم تعرفوا واش كتعني الدومينت يعني يعني هما ديك. الدومين يعني كيكون عندهم نفس التيب كاملين. دابا شي دومين خصو يكونوا العناصر ديالو نفس التيب، ايوا يعني مثلا دخلنا اونتيير ولا غيال. هاديك ضروري. دابا في شنو اسمه في غولاسيونيل باقي ما قلت لكمش وصح. يعني اذا قلنا ابوجي ما يمكنش تحط شي حاجه كومبوزي، يعني خصها ضروري تكون اتوميك. بحال اللي قلنا في الشابيتر الاولى اتوميك هي كتكون تيب واحد، ما يمكنش تحط لي ارقام حداهم وحروف. ما كاينش شي كومبوزي وما كاينش شي مونو فاليو في غولاسيون. يعني خصك ضروري جميع لي فاريابل اللي كيكونوا هنا اتوميك. ادريس عاملين فيها غير المدينه صافي، الاسم عاملين فيها غير الاسم صافي، ما حاطين شي حداها شي رقم. فهمتوا كيفاش؟ يعني هاد التابليس شنو قلنا؟ يعني الدومين شني غيساوي كل حاجه من هذيك واحد دومين واحد ديال ابوجي واحد هي لونسومبل اللي فيها الابوجي واحد وجوج والثالث. دومين جوج هي اللي فيها اسم الاول الاسم الثاني الاسم الثالث، وهي ماشيه واضحه كنظن هادي. واضحه. من بعد نشوفو ايتا دو غولاسيون. ايتا دو غولاسيون شني هي؟ ايتا دو غولاسيون ايتا دو غولاسيون كنرمزولها ايتا دو غولاسيون كنرمزولها ار صغيره. غولاسيون قلنا كتسمى ار كبيره. غولاسيون قلنا هو الطابلو هذا كامل هو غولاسيون. يعني ايتا دو غولاسيون ار صغيره ار كبيره شنو غتكون كتساوي هي ديال المعلومات هادو اللي داخل كامل. يعني ابوجي ديالك مع اسمك مع المدينه ديالك مع الاج ديالك، عاود كيكون واحد اخر ابوجي ديالو مع الاسم ديالو مع المدينه مع الاج ديالو. يعني بحال قلتي ايتا دو غولاسيون اللي عندنا حنايا هنا شنو غتساوي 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 لونسومبل اللي فيها تي واحد هو هاد السطر هذا، تي واحد فاصلة فيها تي جوج فاصلة فيها تي تلاتة. غنعلمو ديك كل لازم نشدو لونسومبل نرمزو تي شناهي. قلنا تي واحد هو هاد السطر هذا كامل تي واحد. نعملو كولور
قلنا مثلا إذا قلنا تي واحد هي تسطر، إذا قلنا تي واحد هي تسطر هذا كامل اسمه تي واحد. هادشي كامل هذا هو تي واحد. عاود إذا قلنا تي جوج هادشي كامل هذا هو تي جوج. يعني شنو هي ضمن هاد الغولاسيون العلاقة ديالها شنو هي؟ R دو R. العلاقة ديالها شنو كتقولنا؟ R دو R واحد، R دو الغولاسيون، إيطا دو غولاسيون ديالنا شنو كتقول؟ هي لونسومبل لي فيها برودوي كارتيزيان دومين أ واحد، دومين أ واحد مع برودوي كارتيزيان دومين أ واحد، برودوي كارتيزيان مضروبة دومين دومين أ جوج مضروبة حتى شحال ما عندنا حتى الدومين د أ إن، حتى الدومين د واحد أ في الآخر كنشدو لونسومبل. يعني قلنا ضمن. دابا ملي غنجيبو ضمن في كلافي نرسمو صافي، نرسمو ضمن. ضمن كتبانش ضمن ما تبان كلشي إلا ضمن. هي جات كتبان. يعني قلنا ديك الغولاسيون كتكون ضمن أو تساوي، والحق شكون الحالة اللي كتكون فيها كتساوي هاد إذا كان عندنا سطر واحد. يعني بلاتي نشرحوها، هادي الشرح ديالها بحال اللي كنلقاو في كومبيلاسيون. يعني برودوي كارتيزيان دومين أ واحد شنو هي عندنا؟ دومين أ واحد، دومين أ واحد قلنا هو اللي فيه لي زابوجي، يعني مضروبة أ واحد شنو غيمشي معاه؟ غيمشي معاه الاسم. يعني في الدومين أ جوج غنديو منها غير الاسم. يعني برودوي كارتيزيان واحد جوج لونسومبل شنو كنعملو؟ كنشبرو الأولى نضربوها في الأولى، الثانية نضربوها في الثانية، والثالثة نضربوها في الثالثة. ولكن الإيطا دو غولاسيون شنو خصنا حنايا؟ خصنا غير الأولى مع الأولى، وهاد الجوج كنضربوهم مع الثالثة، وهاد الثلاثة كيمشيو مع الأخرية. عاود كتمشي للسطر الثاني، الثانية كضربها. يعني ما كنهزوش الأولى مع الأولى، الثانية مع هي ديك لونسومبل ها في وسط هاد ليطا دو غولاسيون هي اللي كتكون في وسط ديك برودوي كارتيزيان لي دومين كامل. فهمتو كيفاش ولا خربقتكم؟ شوية مزيان. يعني ما فهمتش، واخا تعاود. برودوي كارتيزيان جوج لي زونسومبل. هاتي ناكسبتو ليه. برودوي كارتيزيان جوج لي زونسومبل شنو هو؟ اجي نكتبو الدومين ا جوج باش نوضحوها مزيان. كبر هادي. نهبطو هادي شوية ونكتبو الدومين ا جوج. دابا إذا جينا نكتبو الدومين ا جوج شنو غيكون الدومين ا جوج؟ كوبيو هادي هي. قلنا إذا جينا دابا نحسبو الدومين ا جوج، الدومين ا جوج غيكون هو ما يكونش فيه لي زابوجي هو الدومين ا واحد. الدومين ا جوج شنو عندنا فيها؟ هي الأسماء. يعني غيكون الاسم الأول زائد الاسم الثاني هي لونسومبل اللي كتجمع الاسم الأول والاسم الثاني والاسم الثالث. إذا كانوا أسماء كتر طبعا غيكونوا كتر. شحال ما عندك الأسماء تحطهم في الدومين، يعني كتبع الكولون. فصيلة بالأسماء.
دابا شنو قلنا برودوي كارتيزيان الدومين A1 مع الدومين A2 كنشبهو هاد الاولى كنضربوها في الاولى والثانيه كنضربوها في الثانيه والاولى عاود كنضربوها في الثانيه وكنضربوها في الثالثه. عاوتاني كتم الفاصله الاولى مع الاولى غادي نكتبوها باش تبقى واضحه. قلنا اللي ديما كتبقى بوينت قلنا برودوي كارتيزيان الدومين A1 دومين A1 برودوي كارتيزيان مع الدومين A2. البرودوي كارتيزيان قلنا شنو غيساوي هي لونسوم. شنو كنشبهو الاول كنجيبو دا ابوجي اللي عندنا يعني كنشبهو الابوجي كوبي كيكون الابوجي مضروب مع في الاسم الاول يعني برودوي كارتيزيان ابوجي مع الاسم الاول فاصلة عاود ديك الابوجي نيت كيتضرب ابوجينيس كيتضاف في الاسم الثاني ابوجينيس كيتضاف في الاسم الثاني فاصلة عاود الابوجي فهمتي عاود كيمشي الابوجي عاود الابوجي كيتضاف في الاسم الثالث من بعد كنجيو بالحق حنا شكون اللي خصنا هنايا يعني خصنا غاد الابوجي ديالو مع الاسم ديالو يعني هادي ماشي الابوجي ديالها يعني ما خصناش هي هادي لي تادغولاسيون شنو قلنا هي اللي كتهز كل واحد مع لانفو ديالو يعني ديك لي تادغولاسيون وفي وسط البرودوي كارتيزيان ضمن ديك البرودوي كارتيزيان يعني كتهز غا هذا مع المعلومات ديالو هادي ماشي معاه يعني عاود كتمشي ملي كتجي فاطمه مع الابوجي ديالها كتهز غا هي. كتفهموا بعدا ضمن شنو كتعني فهمتي كيفاش اه اه يعني فوقاش كتكون كتساوي في حالة واحدة إذا كان عندنا سطر واحد يعني أصلا غتضرب هادي في هادي وغتضرب في هادي وغتضرب في هادي يعني ما تكونش شي طرف تاني اللي غيتدخل باش نقولو ضمن يعني تكون ضمننا وتقدر تكون تساوي إذا كان عندنا سطر واحد إذا كان عندنا تي واحدة تا بلس واحدة. من بعد ما شوفنا الدومين والغولاسيون والإيطا د غولاسيون كيما قلنا هاد لي فالور خصهم يكونو اتوميك ميمكنش تجيب لي هنايا مثلا في لادريس تكتب لي 4 ماركة انوار ولا شي حاجة في لادريس خصك تكتب اتوميك يعني سامبل ميكونش فيه كتر من اسم واحد. هذا قلنا اسمو الدومين. هذا برودوي كارتيزيان نكتبو الاسماء باش عندكم بي دي اف تعرفو كيفاش تقراها. عندي ايطا د غولاسيون هذا برودوي كارتيزيان جوج دومين هادو الدومين هذا هو الدومين هذا برودوي جوج دومين برودوي كارتيزيان برودوي كارتيزيان جوج دومين هيدا كيش كنعملولو وهادي قلنا هي ليطا د غولاسيون ليطا د غولاسيون. دابا لحد الان شني شوفنا الاسماء كل حاجه شني كتسمى قلنا اللي كيكونوا فراس كيكونوا لي زاتريبي اللي كيكونوا كوسطا كيتسمى تسا بلس والنيم دو غولاسيون هي اللي كتكون هنا. شوفنا الدومين شوفنا ايطا د غولاسيون. دابا غنشوفوا الكلي هو واحد الحاجه مهمه يعني كيما تكون كتكري باس دوني ضروري اي واحد خصو يكون عنده الكلي ديالو بحال حنايا عندنا في الطابلو ديالنا شكون الكلي ديالنا هو الابوجي يعني الابوجي اللي عند كل واحد ما عند شي واحد اخر يعني دابا نشوفوا لي كلي
كلي. دابا لي كلي فاش غنحتاجوهم اصلا في التمرين ملي غيعطيك واحد الغولاسيون غيكتبها لك بحال هادية، هادشي مود غولاسيون نتايا نعملو لا كولور ديالها. ملي غيعطيك واحد الغولاسيون بحال هادية غيقولك حدد لي برايماري كي، وطبعا ما يكونش عندنا طابلو واحد، يكون بزاف طابلو، سيقولك حدد لي اترونجي كي، يعني الكي اللي غيديلك من تما لاخرى. دابا اول حاجه نشوفوها هي الكلي، اول حاجه نشوفوها قلنا هي الكلي. الكلي فحال شني هو عندنا هنايا، عندنا هو الابوجي في المثال ديالنا. دابا الابوجي كلي، هادي ماشي شي حاجه خصها الشرح، حيت فحال شفناها في موديل اونتيتي اسوسياسيون. يعني الكلي هو اللي كيكون عند شي واحد وما كيكونش عند شي واحد اخر. يعني الكلي واحد الغولاسيون اغ، يعني الكلي هاد الغولاسيون هادي هي الحاجه اللي ما يمكنش يتعاود عند ديك لي طابليس ديالها. يعني اذا كان هذا عنده ابوجي ما يمكنش يتعاود عند هذا، وهي ماشيه. والكلي يقدر يكون اكثر من واحد الكلي، يعني يقدر يكون عندك جوج الكلي، يقدر يكون عندك ثلاثه الكلي. ودابا قبل ما نشوفو لا تريبي كلي، خصنا نشوفو كاينه واحد الحاجه اسمها شيما دو باز دوني relationnel. شيما دو باز دوني relationnel شني هي اصلا هي علاش نكريو السيت. مثلا عندنا واحد الفاكولتي، ديك الفاكولتي شني غيكون فيها؟ عندنا واحد الكليه، واحد فاكولتي. هاد الفاكولتي شني غيكون فيها؟ واش يكون فيها دي زاتريبي؟ لا، ما يكونش فيها دي زاتريبي. غيكون فيها مثلا اونسينيون، غيكون فيها الاساتذه. يعني هاد لونسينيون شني هي لونسينيون بيدا غولاسيون. يكون فيها واحد لونسينيون غيكون فيها نقولوا مثلا ايتيديون، يكون فيها دي زيتيديون، يكون فيها بحال اللي شفنا في ليكزومبل اللي قبل، يكون فيها مثلا موديل، ويا ماشي. يعني غيكون فيها بزاف لي غولاسيون اخرين. هاد الغولاسيون خصنا نربطو بيناتهم. كيش كنربطو بيناتهم في الموديل غولاسيوني؟ كنربطو بيناتهم بليترونجي كلي شني هو واحد الحاجه اللي كتبوانتي لك على شي حاجه اخرى. مثلا اذا قلنا لونسينيون عنده واحد الكلي ديالو هو الاي دي اونسينيون، نقدروا نعملوا واحد اترونجي كلي في لونسينيون كيربطو لنا مع لي موديل. غادي نكتبو اترونجي كلي، غادي نشوفوها في واحد ليكزومبل تبان باينه ليترونجي كلي، ماشي شي حاجه زعما. اصلا الشابيتر كامله ماشي شي حاجه اللي صعيبه. اترونجي كلي قلنا ليترونجي كلي شني غيكون مثلا هو ليترونجي كلي التعريف ديالو شنو هو واحد اتريبي من واحد الغولاسيون، مثلا غولاسيون اونسينيو ولا ايتيدي ولا موديل. ديك الاتريبي شني كيعمل؟ هو اللي كيفيه ريفيرونس ريفيرونس واحد المصطلح اصلا هيمشي معنا في الاس كيو. الا بقينا في تكنولوجيا الويب اللي كنت عقلتو عليها، كتكون اترونجي كيقول لك مثلا شنو كيقول فوريغين كي، كتسميه وكتعمل له ريفيرونس. يعني شمن غولاسيون غيمشي لك. دابا لونسينيون يكون عنده واحد الفوريغين كي ولا اترونجي كلي ريفيرونس ا موديل مثلا. يعني ديك الكلي هو اللي غيربطو مع الموديل، كيفي ريفيرونس كلي هذا هو اللي كيعمل ريفيرونس واحد الكلي بريمير دي نوتر غولاسيون.
كلي بريمير هو دا الكلي اللي قلنا العادي. دابا مثلا في لي زيتيديون عندنا كلي بريمير ديالهم هو ابوجي. كلي بريمير دين نوتر غولاسيون، دين اوتر غولاسيون. مفهومة كيفاش يعني قلنا باش نربطو واحد الشيما د باز دوني غولاسيوني لواحد اونسينيو مثلا مع الموديل، خاصنا اونسينيو يكون فيه واحد اتريبي كلي اترونجي كيدير الموديل. واضحة؟ كاينة شي حاجة؟ هذا هو الكور كامل بعدا باش تكون في راسكم، هذا هو الشابيتر كامل. واضحة، شكرا. واضح. نمشيو نعملو واحد ليكزيرسيس هو اللي فيه هاد ليكزيرسيس هذا. شني قلنا؟ هو كيما قلنا فيه ليفر قلنا واحد الغولاسيون اتريبي ديالها اس بي ان، تيتر ديك الليفر اديتو، دات باريسيون عاود واحد الغولاسيون اخرى عندها لي زاتريبي ديالها. عندنا بعض الغولاسيون كل وحده لي زاتريبي ديالها. الكيستيون شنو هو؟ قال لك اقترح لي كلي بريمير ايترونجير، يعني الكلي اللي غيكون ديالهم والكلي اللي غيربطوهم مع شي واحد اخر. يعني قال لك اقترح لي كلي بريمير et les clés étrangères pour cette relation de base دوني. لي كلي بريمير وكلي هو اللي غيربطو بين بعضهم. غنمشيو نبداو نخرجو في التمرين، نعملو باج جديدة ولا نعملو باج جديدة في نفس بي دي اف. باج جديدة، قلنا هداك تي دي جوج اكزرسيس جوج. اول حاجه شنو خصنا نمشيو نعملو؟ خصنا نمدلو ديك الغولاسيون اللي عندنا كاملين نكتبوهم من اشكال طابلو. دابا شنو عندنا ليفر فيها الايس بي ان ديالها و تيتر ايديتور، والطابلو كيش كيكون ملي كتكون عاد كتمثل؟ ما كيكونش شنو اسمه، ما كيكونش زعما فيه لي زانفو، يعني كيكون واحد الطابلو. نمثلو دابا الغولاسيون الاولى غتبان لكم كيفاش. نجيب واحد الطابلو كيكون فيه ايغوزينتال زيرو و فيرتيكال على حساب شحال من اتريبي كاين، واحد جوج ثلاثة ربعة، يعني هي هاديك ثلاثة العكس، ثلاثة زيرو ثلاثة زيرو. باقي على هذا الطابلو باقي خصنا شني اسمو واحد الخانة اللي غنعملو فيها الاسم، ربعة زيرو. من 3 1. لا علاش واحد؟ حيتاش هي شني قلنا دابا ما عندناش لي زانفو، يعني غنمثلو غير لي زاتريبي. كيش غيكون في الاول هنا غيكون الاسم د الغولاسيون، من تحت غيكون لي زاتريبي اللي عندها. فهمتي كيفاش؟ فهمت. دابا قلنا الغولاسيون الاولى اللي عندنا شني اسمها ليفر، شني اسمها ليفر. غولاسيون عندنا اسمها ليفر فيها لي زاتريبي. اول واحد هو ديك ايس بي ان، وفيها اتريبي اسمه تيتر، اتريبي تيتر، وفيها الاتريبي ايديتور، وفيها واحد الاتريبي دات دوباريسيون. نكوبيو date d'apparition.
دابا رسمنا الاولى، خصنا نمشيو نعاود نرسمو ديك الغولاسيون الثانيه اللي عداونا، يكون فيها نفس الطابلو كنظن. الغولاسيون الثانيه شناهي؟ هي الاوتور، وفيها حتى هي واحد جوج ثلاثة. هنا فيها غير ثلاثة، فيها ثلاثة د الاتريبي. كنمشيو نرسموها عاود. هاد الطابلو نقص واحد الاتريبي، يعني بقاو غير ثلاثة. قلنا شني اسم الثانية؟ الاسم ديالها هي اوتور، كنكتبو الاسم ديالها من فوق اوتور. اسم اوتور وفيها لي زاتريبي اللي هما فيها ايديت اوتور، ايديت اوتور، نومت اوتور، ناسيوناليتي. شي نكتبوهم هنا. اول حاجة سكوب ماشي داكشي، ماشي مشكل. اي دي، قلنا اول حاجة عندنا الاي دي اوتور. تاني حاجة الاسم ديالو نوم اوتور. ثالث حاجة الناسيوناليتي. ناسيوناليتي هادي هي الغولاسيون الثانية. عاود الغولاسيون الثالثة، الغولاسيون الرابعة، مبقاشي بزاف. الغولاسيون الثالثة الإيديتور عندو واحد جوج ثلاثة هاك بعد لي زاتريبي، يعني هاد الطابلو هادا نيت. قلنا هدا شكون هو؟ هدا هو إيديتور، اسم ديالو إيديتور. اسم دو غولاسيون كيكون ماجيسكي، يعني ملي كتعمل اسم شي غولاسيون كتعملها كاملة ماجيسكول. لي زاتريبي كتعمل الحرف الأول ماجيسكي، بحال موديل اونتيتي غولاسيون، اونتيتي اسوسياسيون. هاي عندنا الاي دي ايديتور، عندنا النوم د الايديتور، ادريس، ادريس والباي. قدنا الاخرية ماشي كبيرة، فيها غير جوج الاتريب. قدنا الغولاسيون الاخرية، الغولاسيون الاخرية قلنا فيها غير جوج، يعني نزيد نقص واحدة من هنا، جوج. هاد الغولاسيون هادا اسمها اوتور ليف، شنو يوقع؟ اسمها اوتور اندرسكور ليفغ. قلنا الغولاسيون اسمها اوتور ليف،
فيها ID auteur وفيها ال ID livre ID livre. دابا صافي متسنى كل واحدة، هادو غنمسحوهم محتاجينهم شي، كنقلو منو. دابا واحد السؤال، علاش اوتور ليفغ عملناه بوحدها؟ علاش مكناش نهبطو نيشان الاوتور بالليفغ؟ حيتاش علاش قلنا لي زاتريبي كيش كيكونوا مونو فاليو و كيكونوا اتوميك. يعني واحد الاوتور يقدر يكون عنده بزاف د لي ليف، يعني ميمكنش نهبطو واحد الاوتور مع بزاف د لي ليف. ديك الساعه ندخلو في الميتي فاليو. مثلا اذا جينا لهاد الطابلو هذا وكان عندنا الاوتور هنا والليفغ هنا، اذا كان عنده بزاف د الليفغ خصنا نعملو مونو فاليو. ولكن اذا عملنا طابلو ديالها اخر كيتهز الاوتور كيتهز الليفغ عاود كيتهز عاود الايس فين هو الاي دي الاوتور ديالو عاود كيتهز الايس بي ان الليفغ. دابا حنا نمشيو مع السؤال شنو قالنا؟ حدو البريماري كي وحدو الاترونجي كي. الاترونجي كي هو اللي غيربط لنا ديك لي غولاسيون مع بعضهم. دابا الكتاب كما تعرفوا ولا قدا اغلبيه يكونوا كيعرفوا، كل كتاب كيتميز بواحد الايس بي ان ديالو. يعني اي كتاب عنده واحد الايس بي ان ما كيكونش عند كتاب اخر. يعني هذا هو برايماري كي. هذا هو برايماري كي د الليفر. واش قال لك وحدد الاترونجي كي. دابا الاترونجي كي شكون هو؟ عندنا هاد الليفر غيتربط مع الايديتور. قلنا الاترونجي كي هو اللي غيربطنا مع شي واحد اخر، يعني غيربطنا مع الايديتور. عندنا الايديتور هنايا، هذا هو اللي غيربطنا مع الاي دي ايديتور. قلنا شنو اترونجي كي كيربطنا مع الاي دي نوت غولاسيون. يعني هاد الايديتور غيربطنا مع الاي دي الايديتور. يعني قلنا هذا هو اترونجي كي. برافو. هذا هو الاترونجي كي اللي عندنا. هاد الاترونجي كي مع من قلنا ربطنا، هبط هادي هنايا مع ليديتور. برافو، ربطنا مع ليديتور. قرب هادي عنديش ما هبطتش. قرب هادي هنايا باش يجي رابط ديال ساهل. يعني قلنا هاد الاترونجي كي كيربطنا مع فين هو التعريف الاترونجي كي؟ نرجعو قلنا هو واحد اتريبي كي ريفيرونس هاك لي بريماري ديال نوتر غولاسيون. يعني هاد الاترونجي كي غي ريفيرونس على ايديت ايديتور الاتريبي كي ديال نوتر غولاسيون. يعني كتمشي كتجيب خط عادي وكتربط. يعني هذا ربطنا مع هذا. دابا نمشيو لغولاسيون د اوتور. اوتور شكون غيكون بريماري ديالو؟ هادي باينه هي الاي دي اوتور. حتىش الاي دي اصلا كيكون ايدونتيفيكاسيون اذا كانت عند شي واحد مكتعاودش عند واحد اخر. يعني قلنا هاد الاوتور اي دي اوتور هو بريماري كي ديالو. primary key primary key د الاوتور هو الاي دي ديالو. وهاد الاوتور واش عندو اترونجي كي؟ ما عندوش اترونجي كي، حيت اذا جينا نشوفو هاد الاوتور مع ما خصو يتربط مع الليف. وحنا شنو قلنا الاوتور غيمكن يكون عنده بزاف د لي ليف. يعني شنو كنمشيو نعملو؟ كنعملو واحد الطابلو اخر، حيت ميمكنش يكون اتريبي ملتي فاليو، خصو يكون مونو فاليو اتوميك. يعني قلنا دابا نمشيو هادي هي اللي كتربطنا الاوتور بالليف. نمشيو لهاد العلاقه ونحدو البرايماري. ما فيهاش برايماري كي، هادي فيها غير لي زوط جوج د ليترونجي كي. حيت علاش هي اللي كتربطنا شنو اسمو الاوتور. هذا قلنا الاوتور اترونجي كي.
étranger كي والاي دي د الليفر تا هو étranger كي étranger كي. قلنا اذا كانت شي حاجه فيها الميتي فاليو كنستعملو هاد الطابلو. هاد الاي دي اوتور مع من غتربط الاترونجي كي لاش طبعا غتكون الاوتور. هاد الاي دي اوتور هي اترونجي كي قلنا الاترونجي كي شنو هو كي ريفيرونس ا بريماري كي دي نوتر ريلاسيون. يعني هاد الاي دي اوتور غتربطنا مع بريماري كي الاي دي اوتور. وبقاتنا الاي دي ليفر. اي دي ليفر شنو هي عاود كي ريفيرونس بريماري كي دي نوتر ريلاسيون اللي هنايا شنو هي الليفر. يعني هذه هي قربوها شويه هنايا باش دابا شنو بقالنا اديتور نوت اديتور. صافي وقيلا جاوبنا التمرين كامل. صافي واصلا الاساس من التمرين هو اذا فهمتوا هذا الشابيتر هادي يعني كونوا متاكدين الاس كيو ال ما تجيكمش صعيب. يعني هذه هي الاس كيو ال تقريبا. من بعد شنو غتشوفوا غا المصطلحات باللونجلي. خصكم تكونوا كتعرفوا انتيجر، تعرفوا الانتيجر الفاشار وكتعطيو القيمه ديالو. نشوف واش ما ناسي والو. تيتر لا ديوراسيون نوم اديتور ادريس باي اترونجي كيت. صافي هذا هو الجواب دي جوج. كاين شي داك سؤال الاس فاش كي ال اش عندها الاس كيو اي؟ داك الاس كي كنا قرينا شويه مع زاز، يعني بحال هكاك كيفاش صيغي. كنا قرينا شويه فيها مع داك البروف في الاس 3 زاز. التكنولوجي دو بحال هكاك باين يمكن الاس ماشي. كي ال كيفاش تخيلي طابلو. هي فيها ليك خيط. ما قريناش غير شويه، قريناها كامل تقريبا. نقول بقاتنا غير شي حاجه حيت كنا كنقراو ا ديستونس. بقاتنا شي حاجه اللي كنقراها انا راسو غيكون قراها كامل. حتى هي اهم حاجه في الاس كيو ال هي تفهم تكري الطابل. تفهم باللي كل فالور د واحد الاتريبي خصو يكون اتوميك، وتفهم تحدد البريماري كي، وتفهم تحدد الاترونجي كي. يعني اذا فهمتي هاد الشابيتر وفهمتي تحدد البريماري كي وفهمتي تحدد الاترونجي كي وفهمتي كل فاريابل، واذا كان مونو فاليو خصك تعمل طابلو جديد، يعني غتمشي في الاس كيو ال مزيان ما يجيكش مع صعوبه.